والله لا رانا معاكم. معليش. كانوا جايين كانوا معانا، كانوا معانا. كانوا معانا، كانوا معانا وما خصك والو معاهم. صحيح. الله. انا نديك وين ما تبغي. باغي يسقسيك، باغي يسقسيك، باغي يسقسيك. شوفي فيا، شوفي فيا، تعيشي معايا في الدار، نديك عندي لداري. وين ما بغيت نديوني. هي صايم يمشي، الله يحفظك. صايم يمشي، صايم يمشي، صايم يمشي. دمعتك غالية، ما تبكيش، صح ما تبكيش، الله يحفظك. دمعتك غالية، والله الا دمعتك غالية، ما تبكيش، الله يحفظك. ولادي الغبل. طلبي، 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 قول له الله يسامحك. هضري معاه، احنا ولادك. واه راني ماشي نخاف. ولا الله يسامحك. يا سيد احمد، انا امك اللي يقول لك سيد احمد، وليدي، ولدي كبيده، عينيا، وليدي، انا اللي طلبت عليك وسافرت عليك البلادات، انا مسامحاتك، بصح ولدي علاه قصني؟ انا الميمه، انا اللي كنت خامجه امك، وانا كنت معصله امك، انا الكبيده، انا نمشي نخونها ونطلبها ونجيبها لك، نمشي نكرديها ونخلي الناس تسالني ونلبسها لك. سيد احمد وين راك؟ دوك يجي امي ما انا والله مريضه. والله لا يجي عندك، دوك يجي ان شاء الله، يجي عندك، يجي عندك، والله لا يجي عندك. قادر خويا، نبغيك عزيز عليا، ربيت لك وليداتك خويا، انا سمحت فيا، انا عندكم يا خت واحده. ما سمحش فيك، غادي يجي يديك، غادي يجي يديك، ما سمحش فيك. طلبي، طلبي منهم السماح، احنا واش ولادك. نقول لهم؟ انا قولي الله يسامحهم. الله يسامحهم. والله يهديهم. وانا مريضه. ويجيو إن شاء الله. خوتي عذروني، انا وحيده ومقطوعه، ما عندي حد. انا عندك، احنا مش ولادك. انا لغيت على ولاد احنا مش الرمشي. ولاد. ولغيت على ولاد الرمشي. ولاد الرمشي جاو عندك كاع، راهم في شوفي كاع الجزائر، والله الا كاع ما بغوش عليك، كاع ما بغوش عليك. يا سمحي، يا شوفي يا امي، اسمحي لي، الله يحفظك، نقول لك واش تطلبي منهم السماح. واني سامحت لكم هادي. الدنيا والاخره. هي هذه هي. يا خويا. تعرف اسم خصني، بصح تقولي لي سامحه بلا دموع، بلا دموع، بلا. وحنا رانا هنا، شوفي احنا رانا ولادك، شوفي احنا رانا ولادك، ما خصك والو، ما خصك حتى حاجه. طيب فهمتي؟ احنا جينا، السلام عليكم، احنا جينا ان شاء الله باش نديروا الحل. هاد المراه اللي بدات، بارك الله فيك، الله يعطيها الصحة، الله يجازيها، وكيما بدات في الدنيا تبو ربي ان شاء الله يرزقها الجنة ان شاء الله الرحمن الرحيم. وش عليهم؟ انا حاجة اللي اسمعي وديكم راهم حبيباتكم، يا ربي انا لا حبيتك يا مولانا، انا لا يا ربي كيما وكلني لساني للبارح وغطاني ولمني، يا ربي لما في الدنيا والاخره هو هاد الشباب، يا ربي هاد الشباب اللي راهم يجيو في طريق الخير ويلموا ربي الدماء، يا ربي، يا ربي نصرهم في الدنيا والاخره وعليهم يا ربي، يا ربي راك مريض، الدنيا عندك. نديك، شوفي نديوك، ما خصك والو، نديوك صايب. شوفي تعرف واش خصني نشوفك، شفتك تبكي، انا خصني نشوفك غير الضحكه تاعك، نشوف نشوف غير الضحكه تاعك، نشوف غير الضحكه تاعك. شفتك تبكي، دوك نشوف غير الضحكه تاعك، فاهمه؟ شوفي خصني من اليوم ان شاء الله باذن الله تعالى نشوف نمشي لك ان شاء الله، حنا واقفين معك، ما تمشيش منا تكوني غايه لاباس. صحيح ميما؟ يا امسحي دموع، خاطر شوف كيفاش خرجتي العين. يا شوفي، المهم الحمد لله يا ربي. انا ال message اللي بغيت نوصله، تطلب السماح مولدها، خاش parce que الدعوه اللي دعتها والله العظيم ما سهله، الدعوه اللي دعتها الحجرات في الحجرات في المدينه. انا نقول لك ولاد الرمشه واش باين يديروا لك؟ ولاد الرمشه ماشي يبنيو لك، يبنيو لك ويسقدوا لك ويعدوا لك وتعيشي غايه، ويجيب لك ولدك هنا عند رجلك ويطلب منك السماح. كل شيء جديد، كل شيء جديد. هاي ميما شوفي غير تحكي، صحيح تحكي، تحكي، انا باغي نحكي لك حكايه باش تضحكي. ها يا صاي، يا صاي، كاع الجزائر، كاع ولادك هادو كاع راهم يشوفوا فيك، كاع ولادك راهم يشوفوا، كاع يوقفوا معاكم ويخليوك. انا التليفون ما حبسش على جالك، كاع الناس تعيط على جالك. كل شيء ان شاء الله بيسلك. انا ان شاء الله الرحمن الرحيم رانا وصلنا عندها، وراهم هنا ولاد الرمشي ما شاء الله عليهم، وراهم واقفين معاها ومازال يزيدوا يوقفوا معاها بقدرة الله تعالى. هذه القضية توشاتنا كاع، وتوشات كاع الناس اللي شافها، توشات كاع الناس اللي شافت الفيديو. باذن الله تعالى رانا معاها، ما خصها والو بقدرة الله تعالى. والحاجة اللي الاخر نرفدوها، ما نخليوهاش هكذا بقدره الله تعالى، ما خصها حتى حاجة. سالم راه معنا ما شاء الله عليه، ربي يحفظه، حتى هو انسان يسعى في الخير ويجري في الخير، ربي يحفظه. يا ربي سرساني، يا ربي سرساني، يا ربي وكلني وشربني وغطاني البارح، يا ربي سرساني. ان شاء الله مازال كاع يوقفوا معاك ان شاء الله. حنا نخليكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، ومازال بقدره الله تعالى ربي يوفقنا ان شاء الله ونديروا لكم فيديو تضحك وعايشة غاية بقدره الله تعالى. هاد الرمشي فيها الرجال، وهاد الجزائر فيها الرجال، وتلمسان هنا ما يسمحوش هاد الامور هادي. راه منا نبدو على راسنا ما خصها والو، ونديروا لها فيديو ان شاء الله وهي تضحك. السلام عليكم.